كي تحب تبدا في صناعة المحتوى وتبدا تلوج على شنية احسن طريقه وكيفاش تبدا برشا حوايج اخرين، مش تلقى انه اغلب الاخصائيين يبداو يقولوا لك: اسمع، لازمتك تعرف شنو l'audience نتاعك، شنو هي ال niche، شنو المواضيع، وبرشا حاجات اخرين اللي هما صعب عليك على الاول باش تعرفهم، والشيء هذا اللي باش يخليك توخر برشا التالي وما يخليكش تقدم. الشيء هذا انا نعرفه وعشته ونعرف قداش هو صعيب على الاول انك تعرفهم الحوايج هذوما الكل، ولكن باش نلخصها عليك في كلمة برك: ابدا، والبقية تو تجي بشوية بشويه. تعرف شنو هي ال niche نتاعك وشنو هي l'audience والمواضيع اللي لازمتك تحكي فيهم اكثر وبرشا حاجات اخرين. هنا نعرف انه باش تقول لي: يا عمر، انا اصلا مش عارف كيفاش نبدا وشنو المواضيع اللي باش نحكي فيهم، برشا حوايج اخرى. باش نعطيك هنا سؤال برك، السؤال هذا الاجابة نتاعو مش تكون هو بداية المحتوى نتاعك. شنو هي الحاجات اللي اي انسان ما يعرفش المجال نتاعك لازمته يتعلمهم او يعرفهم؟ ونأكد لك تو انت باش تعبي ورقة كاملة برشا معلومات فيها، والمعلومات هذيما هما مش يكونوا بداية الرحلة نتاعك في صناعة المحتوى. حاجة برك ننصحك بها، انه المعلومات حاول انك تبسطهم قدر المستطاع، توصل درجة انه طفل صغير كي يسمعك يفهمك. ما تنساش، اذا عندك صاحبك تعرف واحد يبدا في صناعة المحتوى مش عارف كيفاش، ابعثوا الفيديو هذايا انفعه.